بسم الله الرحمن الرحيم. نواصلوا يعني في الدرس تاع جينيراتريس اكسيتاسيون سيباري يعني. ودرسنا سابقا لي كاركتيرستيك تاعها وقلنا نكتبوا لي كاركتيرستيك تاعها تونسيون اون فونكسيون دو اي اكسيتاسيون. وتحدثنا على تي بي، قلنا انه نعطيو انرجي ميكانيك للروتور، انرجي ميكانيك اون فاري لو كورون ديكسيتاسيون et on prend les différentes valeurs de la tension à la sortie. نواصلوا في لي كاركتيرستيك افيد. واش معنى لي كاركتيرستيك افيد هذه؟ ولا واش الهدف منهم؟ لي كاركتيرستيك افيد باش نعرفوا ليتا مانيتيك تاع لا ماشين. يعني لا كورب هذا افيد يعطينا لي زانفورماسيون على ليتا مانيتيك دو لا ماشين. L'état magnétique de la machine à partir de la boucle de hystérésis. La boucle de hystérésis. La boucle هذا ولا كذلك هذا يسمى courbe d'aimantation. courbe d'aimantation. يعني واش نديرو هنا؟ يعني نحسبوا يعني نحسبوا لا سيرفاس هذه تاع لا بوكل هيستيريسيك هذه، من خلالها نقدروا نكالكوليو لو فار لي بيرت دون لو فار. نقدروا نكالكوليو لي بيرت دون لو فار. يعني في بعض الكتب الاخرى يعني هذا الكورب هذا تلقاوه هنا بي ان فونكسيون دو اش. احنا كتبناها او ان فونكسيون دو اي اكسيتاسيون. واش معناها بي؟ بي لا دونسيتي دو فلو. بي هي لا دونسيتي دو فلو و اش هي لو شون مانيتيك. يعني بي هذا هو لو فلو، هذا دونسيتي دو فلو يعني هو دونسيتي دو فلو. والاش هذا بعد ما تتولد لا فورس الكتروموتريس وتولد لنا كورون هنا يسري هنا، يتولد الاش هذا اش. الاش اللي هو لو شون مانيتيك. لو شون مانيتيك. فمن خلال لا كورب هذه والرولاسيون انتر بي والاش ولا انتر لا فورس الكتروموتريس والكورون ديكسيتاسيون نحصلوا على لا كورب هذا. نقدروا من خلاله حساب لي بيرت دي شارج دون لو فار. دون لو فار à partir de la boucle d'hystérésis. ونواصل في فيديو آخر إن شاء الله.